ربي الغالي مشكلتي إرادتي. كل يوم أحاول أقوم وأتحسن وأتغير وما يحصلش أي حاجة. كل عظة أسمعها أتخيل إن الكلام سهل، أتوقع إني هبقى واحد تاني وتنتهي بإرادة فاشلة. كل اعتراف أخرج منه أحاول أبدأ بداية قوية وما تستمرش إلا أيام قليلة. كل خطية أكرهها وأوعدك إني هبطلها، وبسهولة جدا أرجع لها وكأني لم أشعر بمرارتها. حبيبي الغالي، لا تخف لأني معك، لا تتلفت لأني إلهك، قد أيدتك وأعنتك وعضدتك بيمين بري. لا تخف لأن قوتي في الضعف تكمل حتى ضعف إرادتك. لا تخف، حاول فقط وسيب الباقي علي. سأجعل أقدامك كالأيائل وأمشيك على مرتفعات الأرض. يا رب أنا بغير من الناس بجد، في ناس واخدينها جد بجد، في ناس بتتغير بسرعة وبقوة، في ناس إرادتها من حديد تبدأ وتستمر وتنمو بلا توقف. كان نفسي تبقى إرادتي قوية، الكسل مشكلتي، الإحباط ملازمني، لكن يا رب لا تيأس مني. عود يا رب نجي نفسي، خلصني من أجل رحمتك، اعمل معجزة، صلح إرادتي. ليس لي رجاء إلا فيك، أنت وحدك تقدر. بس قول كلمة، قول أريد فاطهر. لا تخف، تذكر كم تألمت من أجلك وكم انتظرتك، تذكر كم أفرح بأي محاولة منك. افتكر أني لا أذكر خطاياك، أنا بس بفتكر جهادك. افتكر قطار وقعوا وبعدوا ورجعوا وانتصر. افتكر دايما إني بحبك إلى الأبد. أقوم الآن أذهب إلى أبي وأقول له يا أبي أخطأت إلى السماء وقدامك، علمني يا رب لا أؤجل أي عمل روحي وأعيش معك دايما من الآن. أشكرك يا رب لأنك بتسمعني، ولازم هتقبل صلاتي، وهيجي اليوم بسرعة حين تقوى إرادتي وأصير كما أردت أنت ليه.